الدرس الثامن: العهد. الله قطع عهدا مع أبرام لإعطائه الأرض وابنه والبركة. تكوين الفصل 12 15 17. هل سبق لك أن شرعت في مغامرة ووعدت بتغيير حياتك إلى الأبد؟ هذا ما فعله رجل يدعى أبرام، واختار أن يتخذ هذه الخطوة عن عمر يناهز 75 عاما، في وقت من الحياة يرغب فيه الكثير منا في التقاعد. ما الذي جعل أبرام يبدأ هذه المغامرة؟ تحدث الإله الحقيقي الوحيد لكل الخليقة إلى أبرام وأعطاه 3 وعود. جاء الوعد الأول عندما دعا الله أبرام لمغادرة وطنه الأصلي من أجل الذهاب إلى أرض سيظهرها الله بنفسه، ومن ثم قدمها إلى أبرام ونسله. يعد هذا الوعد بأن الأرض ستكون لإبرام ونسله، لأنه في الوقت الذي وعد فيه الله لم يكن لدى أبرام وزوجته سارة أولاد. وتذكر، كان أبرام يبلغ من العمر 75 عاما، وهو وقت في الحياة يتوقع فيه الكثير منا الاستمتاع بالأحفاد، لا نعتقد أن نرحب بطفلنا الأول. كان وعد الله الثاني لإبرام أنه سيعطيه هو وسارة ابنا ليرث كل الأرض التي كان سيعطيها له، ولكن ليس الابن فقط. أخذ الله أبرام إلى الخارج وقال له: انظر إلى السماء وقم بترقيم النجوم إذا كنت تستطيع ترقيمها، هكذا تكون ذريتك. أما أبرام الرجل البالغ من العمر 75 عاما آمن بالرب وحسبه له برا. كما سنرى في درس مستقبلي، سوف يمر عدد من السنوات قبل أن يفي الله بوعوده بابن. لكن كما رأينا في الدرس السابع، فإن الإله الواحد الحقيقي هو صانع الوعد، وهو أيضا حارس الوعد. على الرغم من أننا قد نضطر إلى الانتظار، يمكننا أن نثق في أن الله يفي بوعوده دائما. ما هو الوعد الثالث؟ لقد كان أفضل وعد للجميع، لأن الله وعد أبرام بأنه سيجعله نعمة للعالم كله. ماذا؟ كيف يمكن لرجل عجوز بدون أطفال ترك بلاده خلفه أن يكون نعمة للعالم أجمع لكل الأجيال؟ لأن الله وعد بذلك. في تكوين 12 الفصل 2 و3 قال الله لإبرام: سأجعلك أمة عظيمة وسأباركك وأجعل اسمك عظيما بحيث تكون نعمة. أبارك أولئك الذين يباركونك، والذي يلحقك بالعار سوف ألعن، وفيك ستبارك جميع قبائل الأرض. وفي تكوين 17 الآية 4 إلى 8 قطع الله وعدا لإبرام لا تصدق ما هو. استمع بعناية لما قاله الله: أن تكون أبا لكثير من الأمم، ولن يكون اسمك أبرام بعد الآن، ولكن يكون اسمك إبراهيم، لأنني جعلتك أبا لكثير من الأمم، وسأعطيك ونسلك من بعدك أرض إقامتك، كل أرض كنعان، من أجل امتلاك أبدي، وسأكون إلههم. إنه نجاح باهر وليس صفقة سيئة لرجل عجوز، ولكن من أجل الحصول على الوعود كان على إبراهيم أن يثق في الله. كان عليه أن يترك وراءه ما يعرفه، كل ما هو مألوف وأمن، إذ لم يفعل فستفقد الوعود والبركات المستقبلية. هل أنت على استعداد لبدء مغامرة تغير حياتك؟ مغامرة تعد ببركات لا يمكن أن تتخيلها؟ هل ستثق بأن الله هو الوعد الحقيقي؟ إذا كان الأمر كذلك، كيف ستغير ذلك في حياتك؟